لميس. تفضلوا. ما بدنا كثير نقهركم. وهلا عم نحضر بيض بعصافير. So hello guys، انا وجوني اليوم حنروح نحوش بالزاق، escargot بالفرنسي، ولانه شتت الدنيا ورعدت كتير بالليل، فحنروح اليوم بيكونوا طلعوا كلهم لبرا. So كل شي ready، جبنا الجزمات معنا، كل ال stuff ready، جايبين الجزمات، كل شي ready. انا وجوني رح هول الاستوديو تبعنا. So guys، نضوي الضوء. So guys، انا وجوني هلا طالعين على اهدن كرمال نحوش بالزاق. هلا بنفرجيكم reason انه رايحين بكير كمان لانه هونيك فوق بيسبقونا، وخلينا نطلع اول عالم، اول شتوي كانت، فحنطلع نحن اول شيء. Okay، so wish us luck، وحنفرجيكم كل شيء نحن بال trip تبعنا. وهلا نحن وصلنا على محل بدنا نحوش. ساتر ready، جوني ready، و let's go. Guys، برمنا الدنيا ما لقينا ولا حبة بزاق. جوني زعلان كتير وانا زعلان عن جد. قررنا انه نبرم على محل تاني لانه ما رح تكون المشوار تبعنا هيك، بدنا يا يحرز يا ما رح نرجع على البيت، يعني تخيلوا. فحنروح نبرم على محل تاني. So guys، نحن هلا لقينا محل جديد، بس هون يبين البيوت. و look شو لقينا. نحوش هول بالزقات. هلا جوني هون بين البيوت اكيد بيكون فيه. Guys، برمنا نحن هلا بالجنينات، تقريبا انا صار معي شي 50، اكثر من 50 حبة. جوني انت تعال فرجيني. جوني برمو برمو، ايه حتى جوني معه صار شي 50، شي 100 حبة تقريبا لمينا. اوف تعبنا، بس الفكرة انه ما مشتية مزبوط، لو مشتية مزبوط كنا لمينا اكثر. نشوف اذا بنلاقي شي وحدة. عم صورك. هيدي وحدة صغيرة، هيدي وحدة small one. هلا الصغار انا برجع بردهم. لسه لقيت حبتين حني. اوه وحدة ميتة ووحدة عايشة. So try to remove the one. هاي الكاب. Okay هاي منيحة. So we put it. وقتها بيصيروا ينزلوا بحطهم هون تما يقلبوا. So guys، خلصنا اليوم انا وياه لم البزاق، هالنتيجة. وهو so هودي البزاقات اللي شفتوهم بالفيديو قبل هيك نحن بنعملهم. هون تيتا جانات هي اللي عم بتحضرهم. هودي بعد ما نحن حوشناهم. ايه حركين يا تيتا تيشوفون العالم. اوه. So guys, this is snails. هودي اطيب شيء، تحطوا لهم ليمون، وورق ليمون. هذا شو بيسموه يا تيتا؟ هي الورق. هيدا ورق زفير. ورق زفير، هو بيطعمون، بيعملوا طعمه. هلا بيعملوا معهم هو طراطور صح؟ إيه؟ في نوعين بالزيت على فكرة، في النوع الابيض اللي مبين هون، والنوع الاسود. حسب التراب اللي بتكونوا عم تجيبون منهم. ايه. ما بتحبي تعزمي العالم تقولي يجوا يتغدوا معنا؟ ايه كيف لكن يتفضلوا، اهلا وسهلا فيكم. هيك بيفحصوا البزوز. جربي اسحبيه، إذا ما انسحبت معناته استبدت. يا حي حي. يلا البزاق بده قال شي 4 ساعات. ايه إذا البزاق يا تيتا ما بيستوي الهين. يا حي شوفي. شو خلي هيك المستويين. ايش بكم انتم مين قلقانين؟ عن شو؟ هيدا بزاق اسود. هيدا ملموم من هون من ال يعني شوفوا كان نستوي وجاي جوز بده بالزيت. قطشت. لا والله. لا استوي. ايه استوي لا. عاملين طراطور. ايه عملت طراطور لك ايه. ايه يلا ها جيب. اسكبي له. جيب لقمة خبز. هدي هنا الطراطور بنحطه مع البزاق. وبيتاكل كثير طيب. يلا شوف ها. البزاق بنحطه مع الطراطور. كاس عراق. تحط سكرين وخليه عليه. كثير طيب، لازم تذوقوه من ايد تيتا جنان. بدي فرجيهم كيف بي اوف خلصنا اكل وكلهم فاضيين، ينضموا على رفقاتهم. Hi تايتا. Hi. So merci guys like ان حضرتوا الفيديو، اذا عجبكم اعملوا subscribe و follow me على الانستغرام JN Vlogs. انطرت سنة لنزل الفيديو، مثل ما لاحظتوا راح دقني. هذاك الفيديو صورته من سنة وانا قلت حانطر للوقت المناسب كرمال اعمل ال vlog عن هالموضوع. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. بكره جربوا انتم روحوا تصيدوا بالزاق، تصيدوا عصافير وكلون انتم لانه سوبر طيبين. انطروني ب vlog جديد. Let's go.